بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. حبايبي الحلوين، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. عام سعيد عليكم يا رب. هنعمل النهارده كيكه، لو جربتيها هتعمليها كل يوم من جمالها وطعمتها بصراحه. المسخسخه، هي فعلا كيكه مسخسخه. معايا هنا كوبايه ونص، كوبايه الا ربع دقيق، والنص كوبايه نشا. تمام كده. ومعايا 3 بيضة، ومعايا 2 فانيليا، ومعايا معلقتين بيكنج باودر، ومعايا محسن كيك جيل معلقة كبيرة. لو مش متواجد بنضيف الخل ونضيف البيكنج باودر، مش مشكلة. معايا نص كوباية سكر. تمام. معايا كوباية مية. زي ما انتوا شايفين، اهم حاجة ان انت تنخلي المقادير بتاعتك كويس جدا جدا جدا، اللي هي المقادير الجافة، عشان الهواء يدخلها. هنحط كل حاجتنا مع بعض وهنضربها ضربا مبرحا. نضرب ضرب كويس جدا بالمضرب الكهرباء. في الخطوة دي ما هينفعش استغنى عن المضرب الكهرباء، يعني مش هينفع مضرب يدوي. حطينا كل مقاديرنا وحطينا البيكنج باودر وحطينا كل حاجة، هنضربها ضرب كويس جدا. هنحط البيض، هنحط كل حاجة. طريقة حلوة قوي، لو انت جربتها فعلا صدقيني كل يوم هتقومي تعمليها من جمالها وطعمتها. لو انت بتجيبيها من بره، لو بتجيبي المسخسخة دي من بره بتعمل مبلغ، يعني عند الملك وعند الناس اللي هم دولت اللي بيعملوا المسخسخة دي معروفة يعني هنا في القاهرة. آه، القطعة غالية جدا يعني، والله تبقى زي بتاع البيت برضو. فانت قومي كده في الغلا اللي احنا فيه، شجعي وتنشطي واعملي لولادك ايه صينية كده حلوة كده، بدل ما يقولولك نجيب حاجة حلوة من بره، لا، يبقى انت عاملة الحلويات بتاعتك في بيتك. ده اللي هو المحسن الكيك الجل، معلقة خل كبيرة. الخل زي ما انتوا عارفين بيشيل لنا زفارة البيض وبيخلي لي الكيكة بتاعتي هشة. انا كده معايا نص كوباية مية. تمام. هشوف انا هعوز مية تاني ولا لا، انتوا هتشوفوا معايا كل حاجة. هبدأ ضرب بقى. انتوا شايفين كده، هزود مية كده، لسه عايزين مية. انت بايدك كمان هتعرفي العجينة بتاعتك ايه، يعني هتقدري تحسيها عجينتك يعني. انا عايزه اقول لكم حاجات ما تمشوش بمقادير. انت بايدك بتعرفي حاجتك دي قدامك، هل ده الخليط اللي قدامي محتاج ولا مش محتاج. هي دي الخبرة بتاعت المطبخ، اللي انت تقدري تحددي اللي في ايدك ايه. ما تمشيش على انا كده، ما امشيش على حاجة معينة ومقادير معينة. والله ساعات اللي بيمشي على مقادير معينة بتفشل منه. لا، انت خلي عندك الحاسة اللي انا الحاجة اللي قدامي دي محتاجة ولا لا. يعني التكنيك وانت بتعملي الحاجة بيريحك. انت ما تبقيش الحاجة معقدة قدامك اللي انت ماشية على مقادير معينة. لا، انا لو عندي 2 بيضة همشي بيهم وهعمل وصفتي. تمام. انتوا فهمتوا قصدي ايه؟ يعني ما تعقديش الدنيا، المطبخ سهل وبسيط وانت بتاكري فيه براحتك، وجربي مرة واتنين في الوصفة. مش عيب اللي انت تفشلي، العيب اللي انت تقعدي وما تجربيش الحاجة دي. انت تعمليها ازاي. انت حاولي مرة واتنين وان شاء الله ربنا بيوفق يعني. كده ضربت الخليط بتاعي كويس. هجيب الصينية بتاعتي وهدهنها بالزبدة وانزل بالخليط بتاعي فيها. طبعا في المرحلة دي انا مشغلة الفرن على درجة حرارة 180. يعني كده الفرن بتاعنا شغال على درجة حرارة 180 عشان المصداقية. انا لما هحط الكيكة في الفرن ههدي درجة الحرارة، لان الفرن بتاعي سخن قوي والكيكة بتاعتي مش هتبقى يعني كميتها كبيرة، لا. فهقلل درجة حرارة الفرن شوية، يعني مثلا ممكن اخليها على 160 مثلا، لان الفرن هيبقى سخن قوي. وانا عندي الفرن بتاعي فيه مروحة فموزع درجة الحرارة كويس جدا.
كده خلاص نشيل المضرب بتاعنا بقى ونبدأ ننزل ايه بالخليط بتاعنا زي ما انتوا شايفين كده. بصوا السمك بتاعه ايه بالطريقة دي كده. ننزل بكل بقى ايه مقاديرك كده. وتبدأي ايه تدبها على الرخامة كويس جدا بالراحة كده، عشان ايه لو انت عاملاها زي كده في بايركس ما يتكسرش. تطلعي تخرجي الهواء منها زي ما انتوا شايفين كده. واللي وصل معايا لغاية هنا يا ريت تدعموني باللايك والشير والاشتراك في القناة. اللايك مش هيعمل حاجة يا جماعة، اللي هيدخل هنا يحط لي لايك. هاجي هنا بقى كوباية سكر. هنعمل ايه الكراميل. كوباية سكر وتسيبيها ما تجيش يمها، يعني ما تقلبيش بأي حاجة، ولعي النار عليها وسيبيها. تمام. هنا اللبانة كنت بغلي فيها اللبن عشان هنحتاج برضو لبن في وصفتنا. كده هتسيب السكر بتاعك لما يكرمل خالص، هتشوفي معايا كل حاجة. معايا الكوباية دي فيها معلقتين نشا، معلقتين صغيرين نشا، وهنزل عليهم بكوباية لبن اهو زي ما انتوا شايفين كده. واقلب ايه النشا بتاعتي واركنها على جنب دلوقتي. سيب السكر بتاعي بقى لما يكرمل. انا كده موطيه النار عليه خالص، يعني انا موطيه النار عليه خالص. لو عشان ما يتحرقش من الجناب، لا سيبيه لما هو يكرمل براحته خالص. هيبدأ لا اول بقى ما يبدأ يعمل من الجناب هوريكم. هبدأ احركه بقى، يعني اول ما هو يبدأ يسيح كده من الجنب تحركي بقى. لانك انت لو حطيتي فيه حاجة وبدأت تقلبي الوقت السكر يعني هيبقى فيه حبيبات كده، مش هيبقى داب كويس، مش هيبقى يديكي النتيجة اللي انت عايزاها. فانت ايه اصبري عليه شوية كده هيديكي النتيجة الحلوة بتاعتك. او زي ما انتوا شايفين اهو بدأ اللي هو من الجنب اهوت ايه اهو. بوريهولكوا اهو. بصوا هبدأ بقى ايه اهز بالطاسة بتاعتي كده واحركه بقى. كل شوية تحركي فيه شوية. ايوه بالطريقة دي كده. تحطي بقى ايه سنة ملح صغيرة جدا. دي ما تتخيليش هتفرق معاكي ازاي في الكراميل. حاجة بسيطة خالص. او بصي بدأ معانا اهوت. هبدأ بقى ايه اللي انت تحركي فيه بقى ايه. هبدأ بقى اللي انا اقلبه بقى عادي في المرحلة دي اهو اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو. عادي كده بقى قلبي بقى عادي. وتوطي النار بتاعتك، يعني النار تبقى واطية خالص. وصل للمرحلة دي توطي النار خالص. شايفين كله داب اهو، يعني كل السكر داب. بحاول ان انا ابعد الطاسة على النار عشان ايه عشان ما يتحرقش معايا، واقلبه كويس ادوبه كويس. وانزل ايه بحوالي معلقتين زبدة. وخلي بالك وانت بتحط الزبدة، لان لا قدر الله لو حاجة نطرت منها صعبة صعبة سخنة جدا يعني. فخلي بالك في المرحلة دي. وتقلبي اوي لما الزبدة بتاعتي تسيح هبدأ انزل بالنشا. النشا واللبن اللي هما المعلقتين النشا مع كوباية اللبن اهو. واقلب الخليط بتاعي بقى كله مع بعضه. هيبدأ اللي هو ايه يتماسك شوية. واركنه على جنب، لان كل اللي تكتل ده هيدوب يعني مع درجة الحرارة بتاعت
البوتاجاز الخليط كله هيدوب وهيبقى سايل معانا خالص. يعني ما تقلقيش لما تحط عليه النشا واللبن وتلاقي الدنيا عملت كده، لا ما تقلقيش خالص، كل ده هيدوب. خدت شوية لبن كمان اهوت وحطيته، بقى كده كوباية وحوالي ايه ما يجيش ربع التانية لبن، يعني شوية صغيرين كده. وتفك بقى الخليط بتاعك كويس جدا ايه لما يبقى ناعم ومفيش فيه اي تكتلات خالص. الطريقة دي كده اهو، ونركنه على جنب بقى، لان طبعا ما ينفعش احنا نستخدمه في وصفتنا وهو سخن، لازم يبرد خالص. كل ده هيفك معانا ما تقلقوش يعني، زي ما انتوا شايفين طريقة حلوة وتحفة وجميلة جدا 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 يعني لو جربتوها صدقيني هتعجبكم جدا جدا يعني. واللي وصل معايا لغاية هنا يحط لايك. ايوه كده تمام، كده تمام. هنركنها بقى على جنب ونبدأ نشوف بعد كده احنا هنعمل ايه. هنيجي هنا بقى نعمل ايه الكريم شانتيه. كده معايا كوباية كريم شانتيه وحطيت عليها كيس فانيليا، وهنزل عليها ايه بلبن. وهنزل بقى الاول بحليت كوبايه اللبن، هي مش كوبايه يعني، هي كوبايه الا ربع كده بالسكر على الكريم شانتيه اللي معايا خام من غير سكر. فهتحليه بس تحليه كده بايه، حليته انا في اللبن على اساس ما احطوش على الكريم شانتيه مباشره، وممكن يبقى في حاجه معايا ما دابتش او كده، فانا قلت اضمن وادوبه اصلا في اللبن يعني. وتضيفي بقى ايه على قدك، واحده واحده، ما تضيفيش اللبن على الكريم شانتيه مره واحده. ممكن تقومي ضيفاه مره واحده يبقى يجي خفيف ما هوش تقيل، وما عدتش تعرفي تعملي وما عندكيش مثلا تزودي تاني. فانت لا ضيفي واحده واحده كده، يعني ضيفيه واحده واحده. ايوه كده كده، وتضربي فيه بقى. الطريقه دي كده. وخلي الكريم شانتيه بتاعك سميك، يعني ما تخليهوش اللي هو يبقى خفيف معاكي، لا خليه سميك. عشان ايه احنا بنعمل الوصفة بتاعتنا دي طبقات. كده الكيكة بتاعتي طلعت من الفرن اهي تمام. هبدأ اسقيها بلبن دافي، لبن واحط فيه معلقتين سكر كده، ما تزوديش في السكر عشان الوصفة بتاعتي ما يبقاش فيها سكر كتير. هتخرميها كده بقى بايه، بالسكينة بتاعتك، تخرمات كتير علشان اللبن ينزل فيها كلها يتغلغل فيها. انا عايزاها تبقى كده مغلغلة باللبن، هي اسمها مسخسخة بقى عشان كده، اللي هي بتبقى دايبة باللبن كده. تخرميها كويس جدا جدا كده، بشوفها هي بردت ولا لسه. تبدأ بقى تسقيها باللبن بتاعك، غرقيها بقى لبن اهو. يعني معايا كوباية اهو، ايوه ايوه كده، تغرقيها كده لبن. هاخد شوية لبن تاني كده، حطيت حوالي كوباية ونص لبن، هي تبقى متغرقة باللبن كده، كوباية ونص لبن. طبعا لو انت مزودة في مقاديرك، يعني انت عاملة واحدة كبيرة، هتزودي في كل مقاديرك بقى، يعني هتزودي في كل ايه المقادير بتاعتنا اهو. بصوا نزلت باللبن بتاعي، يعني هي خدت معايا حوالي كوبايتين ونص لبن، يعني انا غرقتها بصراحة لبن بالطريقة دي كده اهو. تغرقيها لبن خالص كده، نقول هي خدت 3 كوبايات لبن. يعني انا الكيلو اللبن ما خدتش منه الا الكوبايه اللي انا حطيتها في الكراميل بس، وبقيه الكيلو اتحط عليه، عشان برضو تكون المعلومه وصلت. يعني انا خدت، انت هتجيبي كيلو لبن هتاخدي منه كوبايه للكراميل
اللي احنا عملناها بالنشا، والباقي كله هتسقي بيها الكيكة بتاعتك بس كده. انزل بقى بالكريم شانتيه بتاعي على طول اهو، هبدأ افرده. وطبعا الكراميل اللي ركناه على اساس ايه؟ يبرد معايا، مينفعش تحطيه سخن، لو حطيتيه سخن هيفكلك الكريم شانتيه والدنيا هتبقى باظت يعني. هي كان المفروض اللي انا مثلا احط الكريم شانتيه واشيلها في الفريزر شويه وبعدين اكمل شغلي فيها، بس انا عشان الفيديو اشتغلت فيها على طول. يعني هي يستحسن انت بقى بتعملها في البيت وما بتصوريش فيديو ولا حاجه، هتحطيها في التلاجة شويه او في الفريزر، لما هي تجمد تبداي تنزلي ايه بالكراميل عليها، يستحسن يعني. كان انا عشان الفيديو عايزه اكمله فاشتغلت فيها على طول، ما حطيتهاش في الفريزر او في التلاجة. وبعد كده لازم تشيلها في التلاجة، لان انتي زي ما انتوا شايفين طبعا هي شاربة لبن كتير. هو الوقت الجو برد، امال لو في الصيف هتحمض منك على طول. هبوريكم الطبقات الكريم شانتيه هبدأ انزل بقى ايه. الله على الجمال، جربوها صدقوني صدقوني هتعجبكم جدا جدا يعني. تبدأ بقى تفردي الكراميل بتاعك، وصدقوني ما خدتش وقت يعني هي ما خدتش وقت. نفرد الكراميل بتاعنا كويس جدا جدا كده. والله انا الكراميل اللي اتبقى ده بقينا ناخده تاني بالمعلقة ونزود تاني عليها واحنا حاطينه في الطبق، بيدي طعم تحفة يعني. انت الكراميل بتاعك كل مقدار حطيه. تبداي بقى تعملي ايه؟ اشكال عشوائية يعني ايه، تجملي الشكل من فوق يعني باشكال عشوائية كده. بس انا للامانة في واحدة تانية انا عملتها، كنت عملت طبقة كمان كريم شانتيه بطريقة عشوائية من فوق وعكست الرسمة فادت شكل احلى برضو يعني. كنت عملتها مرة تانية، نسيبها لكم صورتها في اول الفيديو برضو. يعني انت ممكن تعملي طبقة كريم شانتيه اللي هي عشوائيات رايحة وجاية كده، مش تفرديها فوق الكراميل وتقومي جاية بقى ايه عاملاها كده. وبقول لكم بقى دعموني باللايك، لايك حلو كده. بصوا شكلها جميل والله طعمها، والله نفسي كنتوا تبقوا معايا وتدوقوا طعمها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.